قداس القديس غريغوريوس الناطق بالإلهيات. أيها الرب الإله ضابط الكل، العارف أفكار البشر والفاحص القلوب والكلى، وإذ أنا غير مستحق دعوتني إلى خدمتك المقدسة هذه، لا ترذلني ولا تصرف وجهك عني، بل امحو جميع سيئاتي واغسل عيب جسدي ودنس نفسي وطهرني كاملا، لكي وأنا أطلب من صلاحك أن تعطي غفران الخطايا لآخرين لا أكون أنا مرفوضا. نعم يا رب، لا ترذلني ذليلا مخزيا، بل ارسل علي نعمة روحك القدوس واجعلني مستحقا أن أقف على مذبحك المقدس بغير وقوع في دينونة، وأقرب لك هذه الذبيحة الناطقة غير الدموية بسريرة نقية، صفحا لخطاياي وسيئاتي وغفرانا لجهلات شعبك، ونياحا وراحة لآبائنا وإخوتنا الذين سبقوا فرقدوا في الإيمان الأرثوذكسي، وبنيانا لشعبك أجمع، ومجدا لك ولابنك الوحيد والروح القدس المحي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور، آمين. وأيضا نرجع إليك يا الله الصالح باقترابنا إلى مذبحك المقدس، ونسألك أيها الكلمة الأزلي، طهرنا في هذا الوقت الذي نأتي إليك فيه. أنت الذي أتى إلينا بجسده غير المتغير، وملأت الكل بلاهوتك غير المحصور، فلتبعد عنا مرارة الحسد المملوءة عيبا ونتن النميمة المرذولة، وطهر قلوبنا من كل دنس، وأنفسنا من كل شر، وأجسادنا من كل نجس، وارسل لنا عطية روحك القدوس لكي نأتي على مذبحك المقدس ونكمل هذه الخدمة كما يرضيك أمامك. فلتكن ذبيحتنا مقبولة أمامك لغفران خطايانا ومجدا لاسمك القدوس، لأنك صالح لكل الذين يدعونك، وأنت الذي ينبغي لك الملك والسلطان والسجود لأبيك الصالح والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور، آمين. Шлиел епие просевши стафите ирини па а си ке топне в мати со ايها الكائن الذي كان الدائم إلى الأبد الأزلي والمساوي والجليس والخالق الواحد معا الآب الذي من أجل الصلاح وحده كونت الإنسان وجعلته في فردوس النعيم، وعندما سقط بغاية العدو ومخالفة وصيتك المقدسة
وأردت أن تجدده وترده إلى رتبته الأولى. لا ملاك ولا رئيس ملائكة ولا رئيس آبائهم ولا نبيا ائتمنتهم على خلاصنا بل أنت بغير استحالة تجسدت وتآنست وشابهتنا في كل شيء ما خلا الخطية وحدها وصرت لنا وسيطا لدى الآب والحاجز المتوسط نقضته والعداوة القديمة هدمتها وصالحت الأرضين مع السمائين وجعلت الاثنين واحدا وأكملت التدبير بالجسد وعند صعودك إلى السماوات جسديا إذ أنت مالئ الكل بلاهوتك قلت لتلاميذك ورسلك القديسين سلامي أعطيكم سلامي أنا أتركه لكم هذا أيضا الآن انعم به لنا يا سيدنا وطهرنا من كل دنس ومن كل غش ومن كل رياء ومن كل شر ومن كل مكيدة ومن تذكار الشر الملبس الموت
صلوا من أجل السلام الكامل والمحبة والقبلات الطاهرة الرسول يا مستحقين كلنا سيدنا أن نقبل بعضنا بعضا بقبلات لنتناول بغير انطراح في الحكم من موهبتك غير الميتة السمائية بنعمتك ومسرة أبيك الصالح وفعل روحك القدوس لأنك أنت هو الرازق ومعطي جميع الخيرات وأنت الذي نرسل لك إلى فوق المجد والإكرام والسجود مع أبيك الصالح والروح القدس المحيي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور آمين. صلاة صلح أخرى. أيها المسيح إلهنا القوة المخوفة غير المفهومة التي لله الآب الجالس فوق العرش الملتهب الكروبيم والمخدوم من القوات النارية وأنت نار آكلة كائلة من أجل تنازلك غير الموصوف ومحبتك للبشر لم تحرق الدافع الغاش عندما دنا منك بل قبلته قبلة المصاحبة جاذبا إياه إلى التوبة ومعرفة جسارته اجعلنا مستحقين نحن أيضا يا سيدنا في هذه الساعة المخوفة بفكر واحد بغير شيء من ذوات القلبين وبقية الشر أن نقبل إلينا بعضنا بعضا بقبلة مقدمة ولا تطرحنا في الحكم وإن كنا غير أنقياء بالكمال وكمثل ما يرضي صلاحك من حماة الخطية والخوف وتذكار الشر القاتل لكن أنت بتعطفك غير الموصوف ولا مخبر به
إذ تعرف ضعف وانغماس جبلتنا إلى أسفال. أمحو كل أدناس سيئاتنا لكي لا يكون لنا دينونة ولا وقوعا في دينونة. هذا السر الذي ليله أوتيك. صلوا من أجل السلام الكامل والمحبة والقبلة الطاهرة الرسولية يا رب. لأنك أنت القادر أن ترفع كل الخطايا وتنقل الظلم والآثام التي للناس الأشقياء. إذ أنت طهر العالم كله وأنت الذي ينبغي لك التمجيد بصوت المجد والكرامة والعظمة والسجود مع أبيك الصالح والروح القدس المحي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور آمين. افرحي يا ماريا حضنك الملائكة تسبحه. ليس لنا دلة عند ربنا يسوع المسيح سوى طلبتك وشفاعتك يا سيدتنا كلنا السيدة والدة قبلوا بعضكم بعضا بقبلة مقدسة. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. نعم يا رب الذي هو يسوع المسيح ابن الله اسمعنا وارحمنا. قدموا حسب الرسم قفوا برعدة وإلى الشرق انظروا ننصت. فلنقف حسنا فلنقف بتقوى لنقف باتصال نقف بسلام نقف بخوف الله ورعدة وخشوع. أيها الإكليروس وكل الشعب
بطلبة وشكر، بهدوء وسكوت. ارفعوا عيونكم ناحية المشرق لتنظروا المذبح وجسدا ودمع إمانوئيل إلهنا موضوعين عليه، الملائكة ورؤساء الملائكة القيام، السرافيم ذو الستة الأجنحة والشيروبيم الممتلئون عيونا يسترون وجوههم من بهاء عظمة مجده غير المنظور ولا منطوق به، يسبحون بصوت واحد صارخين قائلين جيوس آجيوس آجيوس كيريوس سابا أوت بليريس أورا آنوس كي Presveyan te ti theoton koseth wab maria choi sari emot non empico e volen ten em novi ten u onstemo kobe Christos nem pekioten agathos nem bebnevma eth o wab jeak iak soti Εμον ελεός ειρήνης θησέα ενέ σε Okay.
بشفاعة والدة الإله القديسة مريم يا رب أنعم لنا بمغفرة خطايانا، نسجد لك أيها المسيح مع أبيك الصالح والروح القدس، لأنك أتيت وخلصتنا رحمة سلام ذبيحة تسبيح. محبة الله الآب ونعمة الابن الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح وشركة وموهبة وعطية الروح القدس تكون مع جميعكم ومع روحك أيضا، ارفعوا مستحق وعادل، مستحق ومستوجب، مستحق ومستوجب، مستحق ومستوجب، مستحق بالحقيقة وعادل أن نسبحك ونباركك ونخدمك ونسجد لك ونمجدك أيها الواحد وحده الحقيقي الله محب البشر الذي لا ينطق
يلحق به غير المرئي غير المحوى غير المبتدئ الأبدي غير الزمني الذي لا يحاد غير المفحوص غير المتغير خالق الكل مخلص الجميع غافر خطايانا منقذ حياتنا من الفساد مكللنا بالمراحم والرافات أنت الذي تسبحك الملائكة وتسجد لك رؤساء الملائكة أنت الذي تباركك الرؤساء وتصرخ نحوك الأرباب أنت الذي تنطق السلاطين بما أجدك أنت الذي ترسل لك العروش الكرامة ألوف ألوف وقوف قدامك وربوات ربوات يقدمون لك الخدمة أنت الذي يباركك غير المرئيين وأنت الذي يسجد لك الظاهرون ويصنعون كلهم كلماتك يا سيدنا أيها الجلوس قفوا أيها الكائن السيد الرب الإله الحقيقي من الإله الحقيقي الذي أظهر لنا نور الآب الذي أنعم علينا بمعرفة الروح القدس الحقيقي الذي أظهر لنا هذا السر العظيم الذي للحياة الذي ثبت قيام صفوف غير المتجسدين في البشر الذي أعطى الذين على الأرض تسبيح السرافيم اقبل منا نحن أيضا أصواتنا مع غير المرئيين احسبنا مع القوات السمائية ولنقل نحن أيضا مع أولئك إذ قد طرحنا عنا كل أفكار الخواطر الشريرة ونصرخون
بما يرسله أولئك بأصوات لا تسكت وأفواه لا تفتر ونبارك عظما ستة أجنحة للواحد وستة أجنحة للآخر فبجناحين يغطون وجوههم وباثنين يغطون أرجلهم ويطيرون باثنين ويصرخون واحد قبالة واحد منهم يرسلون تسبحة الغلبة والخلاص الذي لنا بصوت ممتلئ مجدا يسبحون يصرخون ويصوتون قائلين برسخمين أيها هذه التي غرستها أيمينك ولتكن رحمتك
وحياتك وسلام حسنا لشعبك قدوس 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 رب الصباوت السماء والأرض مملوءتان من مجدك الأقدام.